الجيلالي كتبان ليا لابس صباطك، فين غادي؟ ما قلتش لك راه عندي واحد الغرض مع واحد السيد، ضروري خاصني نتلاقى معاه. الجيلالي ديالي ما قلتيش ليا غتبات معايا هاد الليلة؟ واه الزين ديالي راني عارف، غير غادي نمشي نقضي هاد الغرض مع السيد وغادي نجي، راني قد كلمتي. ايوا سبحان الله، قلت ياك ما دار في هضرته عاوتاني. ما لقيتي ما تقولي، غير نطيح بالكلام ديالي قدام لا الباتول. لا اخر حاجة هي نطيح كلامي قدامك. ايوا عارفه يا الجيلالي ديالي، عارفك راجل ونص، واللي قلتيها هي اللي كاينه. ايوا الجيلالي ملي تم جاي جيب معاك واحد الكيلو ديال الكفتة ولا كيلو ديال الكوكليط نتعشاو بيه، راه ما كاين من دير العشاء. واه نجيب لك كفته والكوكليط، نجيب لك اللي بغيتي. ايوا قولي لي واش خاصك شي حاجة اخرى؟ ايوا راك تما اك جيبها. نسيت، ايوا جيب معاك شوية ديال المكسرات. اشنا هما عاوتاني هاد المكسرات؟ هضري معايا نيشان، انا راه ما نفهمش. والله الا ضحكتيني يا الجلالي. اي قال لك شنو هما المكسرات؟ ايوا صافي بلاش منهم. والله حتى تقولي لي شنو هما، والله حتى نجيبهم لك، والله ما نخليهم في خاطرك. انا شنو كندير ويلي؟ ايوا جيب معاك شوية ديال اللوز وشوية ديال القرقاع وشوية ديال الكاوكاو وشوية ديال ال pistache وشوية ديال الشوكولاط الزريعه، راك عارف خلط. واش هادو هما المكسرات؟ ايوا صافي غادي نجيبهم لك، كوني غير على خاطرك. ايوا صافي يا الجلالي، سير قضي شغلك وولي ليا، اني كنتسناك. ربي كيدوبيني بالهضره ديالك يا الباتول ديالي. بغيت نقول لك راني غادا للمدينة انا واختي خديجة نشريو شي حوايج. انتي كلتو اش غادي نقول لك؟ واش تشاورتي مع الراجل ديالك ولا لا؟ ويلي زعما راني جيت نتشاور معاك انت، هو مازال ما دارنيش في دارو ولا لا؟ كلتوم بنتي، الراجل ملي كيقرا عليك الفاتحة راكي كتولي مراتو، راكي زعما كبيرة وشاربه عقلك. واش هاد الهضرة غادي نقولها لك انا ولا؟ ايوا صافي تنتا يا با، غادي نمشيو غير بالزربه ونرجعو فين غادي يشوفني. بنتي كلتوم، الا ما شافكش هو راه شافك الله. الراجل ما خاصكيش تبقاي تمشي معاه بالتحرميات الا بغيتي الزواج ديالك يصدق. ابا راه واخا نبغي نقولها ليه راه ما عندي لا تليفون ديالو لا والو، كيفاش بغيتيني نقولها ليه؟ واش فهمتي ولا؟ عرفتي يا كلتوم بنتي شنو غادي ديري؟ دي معاك امك، بعدا الا شافك وهضر نقولوا راه كانت خارجه مع امها. اويلي يا با، واش كتهضر بصح؟ امي ما قاعدة تدور حتى في الدار، عاد تمشي معايا للمدينة وتدور. هادشي اللي غادي ديري يا بنتي كلتوم، ما عندي ما ندير لك، ضروري خاصك تدي معاك امك. ايوا صافي يا با، والله انا كون ما كانت اختي خديجة اللي غادية بيا ما نمشي. السلام عليكم بنتي كلثوم، عرفتي كي دايرة يا العزيزة؟ لاباس عليك؟ وشحال هذا ما بقينا شفناك، انتي فين كتغبري؟ اما غابره والو يا خالتي فاطمة، راه غير مع الراجل والولاد وتماره، والله الا قهراتنا. واه بنتي حورية، والله الا تماره راها قتلاتنا، والله الا الواحد راقد وكيفكر شنو باغي يدير. ايوا زيدي يا بنتي، دخلي زيدي. والله ما نقدر ندخل يا خالتي فاطمة، عنديش لاشقة، غير احتاجيت رحيمة وصافي. رحيمة ما كايناش هنا بنتي، راها مشات هي وراجلها المضيع، راهي عيانة شوية وبقات في راجلها ومشاو يبدلوا الجو. واه ياك لاباس خالتي فاطمة، باش مريضة؟ ايوا واش غادي نقول لك يا بنتي حورية، قالت لك ناضوا فيها الاعصاب. ايوا هانتي شوفي يا بنتي، ما عرفت شكون اللي عصبها، منين جاوها العصاب منين؟ غير جالسة في الدار. ايوا لا اله الا الله وصافي مع هاد بنات اليوم، لا اله الا الله. واه خالتي فاطمة، ايوا شكون في هاد الوقت اللي خاطيه التخمام والاعصاب؟ سكتي وخلي العصب على الله وصافي. واسيمو، شفت هاد بنادم تعطل، واش انا غادي نضل نتسنى هنا ولا؟ درك تجي الجلالي، امالك زربان ومقلقه مع راسك. دخل بعدا نديرو شي قهوه. اودي انا عندي شغالاتي، واش في الدعوه نتسناه ولا؟ اشوف الامانه عندك، اللي يجي يعطيها ليه صافي. والله الا انت لا تعرف تهدر يا الجلالي، نجلس نتسناه مالي خماس عندك ولا؟ الناقصة هي هادي، مالي انا قلت لك خماس عندي ولا؟ قلت لك جالس في القهوة اتسنى السيد اعطيه الامانة، انا راه عندي شغالاتي مساليش. كتبان ليا مشطون، اشنو عندك؟ غير قول لي شنو عندك. زعما المرا الجاوجة راه كتسناني، قالت لي جيب معاك التقضية، باغي دير ليا المشاكل ولا؟ بوك على الحكام، مازال ما درتوه في الطاجين ما يتحرق وبدا الحكام. تسنى يا الجويلي، ليش كيتسناك مع هاديك؟ غير تسنى سيدي، خليها تحكم كيف ما بغات. المرا اللي ما تحكمش في الراجل راه ما مرا والو. انا عاجبني هاد الحكام. الجلالي اش هاد الهضره اللي كتقول فيها؟ واش عارف اش كتقول ولا؟ واش واكل شي حاجه؟ فينا هي الرجله صاحبي، فينا هي؟ الحمد لله راجل ونص. واش جالس كتعيب فيا ولا؟ اشنو فيها الا حكمت المرا الراجل؟ اشنو فيها؟ غير قول لي. ايه واش نقول لك يا الجويلالي، احسن عوانك، كيبان لي راك مخدوم. انتم العرب هكا دايرين، تشوفوا الراجل يبغي المرا ولا المرا تبغي الراجل تقولوا ليه ساحره ليك. اش من ساحره ليا صاحبي، اش من ساحره ليا؟ الحب ديال الله. لا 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 الجلالي، هادشي ماشي محبه ديال الله، هادي راها مخدومه. كتبان ليا واكل ديك لسان اش يقولوا ليه ديال الضبع ولا ديال الحمار. سير دور براسك الجلالي، راه ما بقيتيش عادي. ويلي يا سيمو، واش من لسان الضبع ولا لسان الحمار؟ راه ما تبقاش توسوس فيا وتخلع فيا. اشوف الجلالي، الا بقيتي بحال هكا والله الا هذيك اللي كيقولوا لها الباتول غادي تبيعك اللي قدامك واللي وراك. تجمع صاحبي، وحتى انت طردك دوك العينين.